إيراسموس ببساطة هي بتغير حياتك. رحت 12 دولة وأنا غاد، تعلمت عن culture، يعني بلد برشلونة كانت full of culture. كل شيء بواجهكم بتلاقوا حدا يساعدكم فيه. أنا كثير بشجعكم تقدموا، مش بس عشان يعني الخبرة، عشان برضه تتعرفوا على ناس، تعملوا علاقات دولية مع الناس.